السلام عليكم. اليوم وصفتنا خلية النحل، بدنا نحضرها بحشوتين، بالشوكولا وبالجبنة، وإن شاء الله بعجينة كتير هشة وكتير طرية. هلأ إن شاء الله بنحضرها سوا. منبلش بسم الله. في عندي أنا هون كوب حليب 250 ملي، طبعا دافي. عندي هون ربع كوب سكر، تقريبا شي 3 معالق كبار. عندي هون نص كوب زيت، ممكن تستعملوا كمان بدال نص كوب زيت تحطوا ربع زبدة وربع زيت. عندي هون بيضة، هون معلقة كبيرة خميرة. أنا استعملت هاي الكيس هذا فيه 7 جرامات، وإذا ما كنتم متأكدين من خميرتكم ممكن بهالوقت هذا سوي له اختبار، نحط هيك شوية طحين ونستناها هيك شي ربع ساعة وبنشوفها. بس أنا الخميرة أنا عندي جديدة ومتأكدة منها 100%. عندي هون الطحين بدي أحط عليها نص معلقة صغيرة بيكنج باودر ونص معلقة صغيرة ملح، بخلطهم هيك شوي مع بعضهم. نزل الطحين، رح ننزلها على الطاولة مشان نعجنها، وممكن تعجنوه بالعجانة كمان بيصير. يلا هيك عجينتي صارت جاهزة. أنا صار لي شي 10 دقايق عم أعجنها بهي الطريقة. شايفين كتير سهلة. طبعا اللي عنده عجانة ممكن يستخدم العجانة، أسهل عليه، بس أنا ما بستخدم العجانة مشان أقدمها يعني بأبسط طريقة. أنا أكل معي هون طحين 4 أكواب، شي 530 جرام. طبعا أنتم بدكم تحطوا شوي شوي وتشوفوا، لأن في بيضة كبيرة وفي بيضة صغيرة. على فكرة ممكن تستغنوا عن البيض، اللي عنده مشاكل مع البيض ممكن تستغنوا عنه، بس بدنا نحط طبعا طحين أقل. يلا أنا بنزل هذا الزيت اللي صفى بالكاسة. هلا بغطيها، بحطها بمكان دافي لحتى تخمر ونكمل إن شاء الله خطواتنا. أنا عندي هيك العجينة خمرت، شايفين ما شاء الله دوب حجمها. يلا يلا شايفين عجينة قد هيك كتير طرية. يلا ان شاء الله بدنا نبلش بالحشي. انا قطعت العجين هيك كرات قد بعضهم مشان نحشيهم جبنه وشوكولا. طبعا انتم الحشوه اللي بدكم اياها، اي حشوه بتحطوها كله بيصير. انا مستخدمه هون الشوكولا، هي عندي هون اللوح الشوكولا هذا قطعته. هذا بس نقوا نوع يكون هيك فيه نسبه الكاكاو عاليه، هذا 60% كاكاو، يكون يعني اخف حلاوه بيطلع اطيب. او اذا بتحبوا هذا الشوكولاته شيبس كمان، هذا جاهز كمان بيصير. وانا بدي استخدم هاي الجبنه، بدي احط جبنه اشقوان او اي نوع جبنه كمان مقطعتها هيك كمان مجهزتها، اي نوع جبنه مثلثات مربعات الدهن، اي نوع جبنه بصير، بس هاي اسهل عليكم بالحشي. وهي النوع بتمط، طبعا انتم حسب ما بتحبوا. نبلش بالحشي. حط شوكولا قد ما بدنا، طبعا اهم شيء ان نسكرها كتير منيح مشان وقت الخبز ما يطلع لبرا الشوكولا. شايفين بنرص عليها كتير منيح. عنا هاي الجبنة كمان. أنا خلصتهم حشي. إذا بتحبوا تسووا هاي الخطوة مشان نميز بين الشوكولا والجبنة، أنا بدي أحطهم على الجبنة، بدي أحط حبة سودا، أو بتعلموا هون كمان بيصير تحطوا سمسم مثلا على الشوكولا كمان بيصير. إذا نشفت معكم هاي العجينة حطوا لها شوية حليب مشان تلزق عليها. هلا ان شاء الله بدنا نصفهم بالصينيه. انا عندي هي الصينيه مبطنتها بورق زبده، واذا ما متوفر بنرش عليها طحين كمان بيصير. بنبلش بنصف. انا كمان بغطه هيك بطحين يعني احسن. بنصف وحده شوكولا وحده جبنه، بس بنخلي هيك مسافه شوي صغيره بين الوحده والثانيه. انا طلعوا عندي هدول الصينيتين، وحده كبيره وحده صغيره. هلا لازم اغطيهم وارجع اخليهم يرجعوا يخمروا قبل ما نخبزهم. أنا عندي هيك العجينة خمرت. في عندي هون صفار بيضة مع معلقتين 3 حليب.
بدي احط لها شوية فانيلا، وممكن تحطوا نسكافيه او شوية خل كمان بيصير. بخلطهم هيك شوية مع بعضهم. عندي هذا البيض اللي طلع من هاي البيضة، انا هلا بحطه بكيس، بحطوه بالفريزر، بضل شهر شهرين ابدا ما بيصير له شيء، بس سجلوا عليها ان هي بياض بيضة وسجلوا التاريخ. امتى ما بطلعوها ابدا ما بيصير له شيء ابدا. هاي معلومة هيك على الماشي. هلا انا بدي ادهن وجهها بالبيض، وبدي احطها بالفرن. انا هلا محمية الفرن على حرارة 200، بشغل عليه من فوق ومن تحت، بس شفتوه احمر شوي من فوق بطفي عليه من فوق وبخليه من تحت يكمل، وبس يطلع ان شاء الله بقول لكم قديش اكل معي وقت بالضبط. انا هيك طلعت من الفرن اكلت معي 20 دقيقة. بهالمرحلة هي اذا بتحبوا نحط لها هيك، ندهنها بشوية قطر، او اذا بتحبوا تحطوا حليب محلى مكثف كمان بيصير. هي خلية النحن عنا صارت جاهزة، لازم فرجيكم قلبها من جوا. هاي الجبنة شايفين ما شاء الله، شايفين شلون طراوة، شايفين هذا المنظر خرافي. وهي الشوكولا كمان شوفوا طراوة ما شاء الله. شوف العجينة ما أحلاها، جد روعة. وهذا الصينية الثانية طبعا كمان هلأ طلعت معنا، لازم نفرجيكم إياها كمان شلون ناجحة كمان، تنتين 100%. شايفين عجينتها ما شاء الله جد روعة، هيك كتير طرية وهشة. هاي الجبنة يلا، وهاي الشوكولا جد هي غير شكل. هذا هو، بتمنى طبعا يكون عجبكم، بتمنى طبعا اذا عجبكم تحطوا لنا لايك وتشتركوا بقناتنا اذا ما كنتم مشتركين، واهلا وسهلا بالجميع والسلام عليكم.